السلام عليكم. انا رجعت مره اخرى وغادي نبدا ان شاء الله من نفس الشيمه اللي خدمت بها لوبديكسيون، لان سيرتو غادي نتكلم دابا على شين دو كوليزيون سلاسل الصدام، وغنتكلم بالضبط على سلسله جبال الهيمالايا، دونك لا شين دو مونتان ديال الهيمالايا اللي فيها اعلى قمه اللي هي ايفرست. لي زيتاب اللي شفناهم هما نفسهم ما غيتبدلوش، سبديكسيون ترانسيانيك، blocage de la subduction puis l'obduction. Mais la poursuite des contraintes tectoniques شنو تيوقع؟ كدار لا فورماتور ديال هاد لوسيون غيتسد هذاك لوسيون كامل، الوغ ملي غيتسد هاد لي دو مارج كونتينونتال غيصطادمو بيناتهم، اون بارل دو كونفرونطاسيون دو دو مارج كونتينونتال. الوغ هاد الاصطدام اللي كاين بيناتهم هنا هو اللي غيعطينا ان شين دو كوليزيون اللي كيكون بطبيعة الحال لاوتور ديالها كتكون طالعه بزاف. غنشوف واحد ليكزومبل دابا هنا ديال كوب جيولوجيك، لاحظوا معايا. لاحظوا معايا هاد لا كوب جيولوجيك هادي بحالها اللي كانت تعطات ديجا في ليكزامان، تعطات في لي زيكزيرسيس ديال الامتحان الوطني. تيعطونا بحال هاد الشكل. هنا ما نتكلموش على ان كوب جيولوجيك مي ان كارت جيولوجيك، لان لا كوب تيكون هكذا اون فاس، تيكونوا باينين فيه لي روج اكسيتيرا. هاد لا كارت جيولوجيك سو كي نوز انتيريسو اللي كنستهدف انا ولا اللي كنقلب عليه من خلال هاد لا كوب وبغيتكم من خلال هاد لا كارت وبغيتكم تفهموا، لاحظوا لو فيوليت. شوفوا لو فيوليت كيفاش داير في هاد المنطقه ديال الهيمالايا. لو فيوليت كيتواجد ما بين لي دو مارج كونتينونتال، سو كي سينيفي لا فيرميتور دان اونسيان اوسيون، وحتى التواجد ديالو اللي سو فورم ديال سيتوروفيوليتيك. هذيك لا سيتوروفيوليتيك تيموان لا سبديكسيون تيموان لوبديكسيون، بمعنى شين دو مونتان ديال الهيمالايا il est précédé par la subduction puis par l'obduction. ملي غندوزو نشوفو لي كاركتيرستيك ديال شين دو مونتان او بيان كوب او نيفو ديال الهيمالايا، غادي نقلبو على لي كاركتيرستيك كي تيموان لا سبديكسيون، لي كاركتيرستيك كي تيموان لوبديكسيون، اي اونفان لي كاركتيرستيك كي تيموان لا كوليزيون. ما تمشيوش ما تمشيوش وبقاو معايا باش اننا ندوزو ماركو سبورا لي شيما ليكسبليكاسيون ديال لي ديفيرونت زيتاب. السلام عليكم. مرحبا بكم مره اخرى باش اننا نشوفوا لا فورماسيون ديال لي شين دو كوليزيون. بطبيعه الحال توقفنا اخر مره لان غناخذ ليكزومبل ديال الهيمالايا. ليكزومبل ديال الهيمالايا ماشي هو ليكزومبل ديال لي زارب ولا زاكروس اكسيتيرا. ليكزومبل ديال الهيمالايا فيه الا فوا لا سبديكسيون لوبديكسيون عاد كتجي الكوليزيون. الكوليزيون هو فاش كيصطادموا جوج ديال لي مارج كونتينونتال، جوج ديال المجالات القاريه كيصطادموا بيناتهم. هادشي تيخلي ان لي شين دو كوليزيون الارتفاع ديالهم لاوتور ديالهم تتكون مرتفعه. باغ اكزومبل ديال الهيمالايا اللي هي فيها اعلى قمه اللي هي ايفرست 8000 وشي حاجه. اخر حاجه وقفنا فيها هي لا تخوازيام ايطاب. لا تخوازيام ايطاب في لوبديكسيون، هادوك لي زيتاب هما نفسهم غيكونوا بطبيعه الحال اللي غيختلفوا هما التسميات ديال لي بلاك. انا اصلا في الشرح اللي تندير ما كنتكلمش على السميات ديال لي بلاك، لان الاسماء ديال لي بلاك غيتعطاوك انت في ليكزيرسيس، غتاخذهم من ليكزيرسيس. لوبديكسيون اشنو تيوقع في لا كوليزيون؟ لا كوليزيون بقى واحد شويه ديال لوسيون، ولكن مع لا بورسويت ديال هاد لي كونترانت تكتونيك غينغلق هذاك لوسيون ديفينيتيفمون، غيتحيد هذاك لوسيون وغادي تكون لا كوليزيون ما بين هاد ليتوسفير كونتينونتال ولا هذا المارج مع هذا المارج هذا. غتقول لي ينغلق لوسيون، هذه لا كيسيون اللي كدور في الدماغ ديال لا بليبار ديال البلانت. تينغلق لوسيون، هذا الماء هذا فين تيمشي؟ بطبيعة الحال ماشي هو الماء اللي كيتسبب في لا فيزيون بارسيل ديال البيريوديت. هذا الماء هذا كتعرفوا بان لا سيرفاس ديال المحيطات ديال ليزوسيون اون جينيرال حتى ما كيتغيرش. علاش؟ حيت اذا تسد كما شرحت في لا سيونس الاولى، اذا تسد هذا لوسيون هنا معناه ان راه غيتكون واحد لوسيون هنا وغيتكون واحد لوسيون قد اللي كيتسد هنا تيتكون في لاسبري، وهذا الماء غادي يمشي لوسيون الاخر يعمرو، يعني غيعمر لينا لي زوطخ اوسيون اللي عاد تكون هنا. دونك من بعد لا كوليزيون ديال لي دو بلاك او بيان لا كوليزيون دي دو مارج، تبعوا معايا كيفاش غادي الموضوع هذا، لان غنبقاو حاصلين في هذا غيبقى كامل هنا غادي يبقى يطلع فوق الكونتينون. الوغ كيفاش غادي نلقاو؟ ومن خلال هذا الرسم ولا هذا الشيء اللي غنديرو غتعبر على لي ديفيرونت كاركتيرستيك اللي غنلقاو في لا زون دو كوليزيون.
الوغ بطبيعة الحال ملي غنتكلم على ان شين دو كوليزيون فلي بليسور ديالها راه تيكون مرتفع بزاف وقد لي تيكون لتحت غيكون الفوق هذه ان شين دو كوليزيون. شوفوا معايا هذيك لا سيتور هنا في هذا الكا كنسموها ان سيتور اوفيوليتيك لان تيموان لا فورنيتور ديال واحد لوسيون غنلقاوها دايره بحال هكا. هنا غنتكلموا على سيتور اوفيوليتيك. من بعد لي سيديمون هذاك اللي كان من قبل هذوك اللي ناخذ شهرين راه غيبقاو لان راه كاينين هنا القدام تيدفعوا لهم القدام غيبقاو سو فورميت هما نفسهم اون ميم طون كوم كاركتيرستيك تكتونيك اللي هما ناقدو شارياج وفي نفس الوقت سو سون دي سيديمون مارين. alors كنستعملوهم كوم ديفورماسيون تكتونيك اللي هما دي ناقدو شارياج انا تكونوا في بلاصه في بلاصه اخرى ماشي بلاصتهم هذه ودي سيديمون مارين puisque la présence des sédiments marins c'est un domaine continental témoigne la fermeture ديال واحد لوسيون. alors هادشي اللي بقى لينا من لوبديكسيون ولكن راه قبل ما دار لوبديكسيون راه ما تنساوش بان كانت لا سبديكسيون. alors ملي كانت لا سبديكسيون شنو اللي وقع؟ ديما لونفويسمون فورماسيون ديال الماغما الى اخره. اذا غيكون غنلقاو هنا واحد الفولكانيزم لان هذا اللي كيدار لونفويسمون هذا اللي كيدير لونفويسمون ديما كيسميه واحد الفولكانيزم انديزيتي يعني الغفواديسمون ديما غيعطينا هنا دي روش. هاد لي روش سو لي روش بليتونيك هذا هو الجرانوديوريت وفي لا سيرفاس غنلقاو لونديزيت. دونك هنا غنلقاو لونديزيت وهنا غنلقاو الجرانوديوريت او بيان الجرانوتويت سي لا ميم شوز جرانوديوريت او بيان جرانوتويت. alors قلنا لونديزيت الجرانوديوريت وتقدر تلقى هنا رسمين لك في هذاك لاكوب اللي غيعطيك واحد الفولكون وكاتب لك فولكون ولا فولكون انديزيتيك. دونك هادو كلهم سو سون دي تيموان ديال لا سبديكسيون لان دارت لا سبديكسيون من قبل. الوغ عندنا لونديزيت والجرانوديوريت عندنا ان سيتور اوفيوليتيك اللي كتواجد هنايا بطبيعه الحال هي اللي بقات لينا من هذاك لوسيون لور دو لا فورميتور ديال هاد لوسيون وهذوك لي سيديمون مارين سو سون دي ناب دو شارياج et en même temps ce sont des sédiments marins وكما قلنا لا بليبار دو طون تروف دي راديولاريت اللي هما دي سيديمون مارين ديال البروفوندور ديال الاعماق ديال المحيطات. لا كوليزيون راه ما دارت غير هكذاك. اذا هاد لا كوليزيون باش دارت حيت كان عندنا دي كونترانت تكتونيك كومبريسيف اي رونديلاتيا وسيرتو هنا الهيمالايا اللي جات ما بين الهند واسيا ولا اوراسيا لا بلاك سميتها بلاك اورازي او بيان اورازياتيك. هادوك اولا دي كونتينون كبار دي مارج ديالهم كبار وحتى لا فيتيس اللي كانت بيناتهم كانت شويه لا فيتيس اي الفي بارابور مع لي زوتر بلاك. هادشي اللي خلى ان الاصطدام بيناتهم يكون بواحد الشكل قوي. ملي تيكون الاصطدام بواحد الشكل قوي فاش تسببوا؟ تسببوا لنا في دي شوفوشمون ثلاثه ديال لي شوفوشمون اللي كاينين او نيفو ديال الهيمالايا. ثلاثه ديال لي شوفوشمون كبار هادوك لي شوفوشمون هما اللي كيتسببوا لنا. اش كيديروا لي شوفوشمون؟ كيطلعوا هادوك الطبقات الصخريه هادوك لي روش بيان لي سترات روشوز تيطلعوهم لينا فيغ لا سيرفاس. اون فوا كيطلعوهم و لي كونترانت تكتونيك من الجناب تيزيدوا يكسروا كاع اللي كسروا من الجناب راه كيتزاد الفوق. هادشي اللي كيعطينا هاد العلو الكبير ديال لي شين دو كوليزيون اي سيرتو لي شين ديال او بيان فوالا شين ديال الهيمالايا. Alors هنا parmi aussi les caractéristiques on trouve les chevauchements. وملي تنقولوا chevauchement
ملي تنقولوا لا بريزونس ديال الشوفوشمون بطبيعه الحال لي بلي و لي تاي انفيرس راهم كاينين. الوغ هذه هي لا كاتريام. دونك هذوك الثلاثه اللي كنا رسمنا في لاسيونس اللي من قبل في لاشين دوبديكسيون هما نفسهم بالنسبه للهيمالايا، كنتكلم على لا ديال الهيمالايا هما نفسهم، وغادي نزيدوا عليهم لا كاتريام ايطاب اللي هي لا كوليزيون. ايوا دونك عندنا لوبديكسيون اي لا كوليزيون. الوغ دابا غندوز باش انني غادي نخرج هاد لي كاركتيرستيك اللي حنا رسمناهم هنايا، نخرجوهم ونفرقوهم حسب ما هو selon ce qui est pétrographique, structural, tectonique ou bien géophysique. Alors maintenant, les caractéristiques d'une chaîne de collision. Les caractéristiques d'une chaîne de collision, c'est sur un exemple ديال الهيمالايا، هي كاين تشابه كبير ما بين les chaînes de collision en général. غير الفرق اللي كاين هو ان الهيمالايا هذاك لا سيتيروفيوليتيك témoin l'obduction. Par contre les Alpes ou la Zagros par exemple واخا تلقاو لا بريزونس ديال لوفيوليت sur le domaine continental، alors ماشي بالضروره كانت l'obduction mais داك لو ريست ديال لوفيوليت ولا ديال الاتموسفير اوسيانيك لور دو لونفيسمون فاش بقى واحد شويه دارت لا كوليزيون بيناتهم هادوك لي شوفوشمون شنو داروا ou bien les déformations tectoniques qui يطلعوا هذاك لوفيوليت vers la surface. Et on parle de l'affleurement de l'ophiolite. هذه la différence بيناتهم. إما واحدة سيتور لأن ديجا كان glissement ديال l'ophiolite فوق الكونتينون أو لا l'affleurement de l'ophiolite بمعنى هذاك l'ophiolite اللي كان في البروفوندور ضرب في السطح وهو اللي كنسموه السلسال ديال الأوفيوليت. Alors les caractéristiques d'une chaîne de collision. أولا راه ما كاين tous les chaînes de collision sont précédées par la subduction. إما تكون subduction, obduction puis collision comme le cas ديال الهيمالايا، أو لا كنتكلموا على subduction collision وهذه راه ساهلة ما فيها والو لأن subduction normal puis collision. غير هما شنو تيطلبوا منا؟ من بعد باغ اكزومبل لا كيسيون الأولى غايقولوا لنا عطيني ديفيرونت كاركتيرستيك ديال هذا الشين اون جينيرال ولا ديال هذا الشين دو كوليزيون. من بعد تيجي تيقول لك اودي عطيني ou bien montrer que cette chaîne de montagne il s'agit d'une chaîne de collision précédée par une subduction. Ça veut dire que tu as les témoins de la subduction ou tu as les témoins de la collision. On va voir les caractéristiques d'une chaîne de collision, on va voir les témoins de la subduction. أول حاجة عندنا des roches magmatiques. Alors on a des roches magmatiques telles que شكون بالضبط كنتكلموا على لا بريزونس ديال الجرانوديوريت وكنتكلموا على لا بريزونس ديال لانديزيت. هادو بطبيعة الحال ce sont des roches magmatiques qui témoignent la collision. Pardon, qui témoignent la subduction. N'oubliez pas la présence des roches ou bien des sédiments marins. Présence des sédiments marins. Voilà. Alors, la présence des sédiments marins aussi dans un domaine continental. Et là, les sédiments marins sont dans le domaine continental. Témoin la fermeture de l'océan ou la partie de l'océan. On ne peut pas la fermeture de la partie de l'océan sans subduction. Alors, témoin de la subduction. Alors, ممكن أنا دابا غنديرهم en attendant أنا لي ديسيونس اللي ماجي غنتكلم بطبيعة الحال على الميتامورفيزم هما لي روش ميتامورفيك. Présence de roches métamorphiques. وهاد لي روش ميتامورفيك هادو كنتكلم على شيست بلو et éclogite. لأن بالضبط شيست بلو والإكلوجيت ce sont des roches métamorphiques اللي ما يمكن نلقاهم إلا في la zone de subduction lors de l'augmentation ou bien de la forte augmentation de la pression. هادو كلهم témoins la fermeture ديال واحد l'océan. حنا غنديروها هنايا باش
لان حتى نتوما تبقاو تميزوا بيناتهم باش تعرفوا تخدموا بهاد لي تيموان هادو. دونك هنا témoin la fermeture d'un dossier et la subdiction. من بعد راه لوفيوليت même la présence ديال لوفيوليت. La présence ديال لوفيوليت entre deux marges continentales راه témoin la fermeture ديال واحد الدوسيون. يعني شنو تيدير لوفيوليت في دو مارج فوق لا مارج بيان entre les marges continentales راه بطبيعة الحال راه كان واحد الدوسيون نغرق. الوغ هنا غنزيدو كذلك بريزونس واخا هذا غنستعملوه في بزاف ديال الحالات. دونك بريزونس دو لوفيوليت. ولكن هذيك لا سيتيروفيوليتيك في هاد لو كا ديال لي مارج هذيك لا سيتيروفيوليتيك اللي لقيناها entre les marges continentaux, bien sûr la marge continentale, هاد سيتور هادي هي اللي باقي ما مأكدش منها 100%. بوتيتر هذاك اللي كتكتب ولكن بارفوا تيجي الشكوك للدماغ دونك اون اتوندو اننا نفيريفيو. دونك سيتيروفيوليتيك هذه بطبيعة الحال témoin l'obduction. Alors, il y a d'abord les témoins de la collision. Ils sont les témoins de la présence, d'abord la présence des contraintes tectoniques de collision, ou bien les contraintes tectoniques compressives, et les caractéristiques qui montrent qu'il y a une collision entre les deux marges continentales. La présence dans les caractéristiques نتكلموا هنا نبداو اهم غنعطيهم حسب الترتيب. غنحاول انني نكتبهم حسب الترتيب ديالهم. ما معنى الترتيب ديالهم؟ حسب هذوك اللي غتلقاهم بزاف نتوما في الوطنيات. الحاله الاولى باش نبينوا بان فعلا دارت لا كوليزيون وبان كاينين لي كونترانت تكتونيك كومبريسيف غنبداو بدي ديفورماسيون تكتونيك. Déformation. Alors, déformation tectonique. Maintenant, une déformation tectonique, c'est en général. La collision, on a les failles inverses, on a les chevauchements, on a les nappes de charriage. ولكن سيرتو هنا في هذا الوقت كنركزوا على لي شوفوشمون حيت هذيك الديفورماسيون تكتونيك نتوما يخليو بالكم غير شوفوشمون مي اتونسيون كون تشوفوا لي سترات دوك السطور الطبقات الصخريه كي دايرين الا كانت فيهم هذيك الديفياسيون عرفوا كان راه كاينين لي بلي دونك ديفورماسيون تكتونيك بلي فاي انفيرس chevauchement et nappe de charriage. من بعد كيجي l'affrontement ou bien la confrontation. Pardon, خلطت ما بين les deux. La confrontation, التجاوب, le front. Donc la désolé لان من بعد عاد اكتشفت بلي انا ما كملتش لا فيديو ولا كنصور حيت عملت لا ميموار. غنعاود من البلاصه اللي حبس فيها التصوير. غنعاود من هنا من les arguments ou bien les témoins de la collision et de la présence des contraintes tectoniques compressives. Alors كنبداو déformation tectonique. قلنا la collision غنلقى les différents types de déformation tectonique tels que les plaies de fer inverse, les chevauchements et les nappes de charriage. ولكن سيرتو لي شوفوشمون حيت اللي كتشوف لا كوب جيولوجيك اللي كتعطيكم في التمرين اكسيتيرا شوفوا واش مكتوبه شوفوشمون ماشي بالضروره تكون مكتوبه اتونسيون الى عطاوكم هذوك ميزات هذوك التواريخ الجيولوجيه البريمير السكوندير سي دي مونستر ديال السكوندير ديال البريمير شوف شكون هي اللي راكبه فوق الاخرى
شكون هي اللي شوفوشونت؟ واش القديمه ولا الجديده؟ اذا كانت القديمه راكبه فوق الجديده، هذوك التواريخ اللي عطاوكم عرفوا بان راه كاين شوفوشمون، راه ماشي بالضروري تيكتبوا لكم في لاكوب جيولوجي شوفوشمون. من بعد كنتكلموا على كونفرونطاسيون اونتر دو مارج كونتينونتال. لا كونفرونطاسيون هي باش وحده كتجي كتصالح مع الاخرى فاس ا فاس. راه ما يمكنش شوف وحده ما يمكنش يتصالحوا اذا ما كانش بيناتهم لوسيون. دونك سي غير لوسيون عاد كيبدا الكونفرونطاسيون بيناتهم سو كي تيموان لا كوليزيون. لا بريزونس ديال لو فيوليت. لو فيوليت تيموان لا فورميتور ديال واحد لوسيون، ولكن حتى لا بريزونس ديالو ما بين جوج ديال لي مارج كونتينونتال راه تيموان لا كوليزيون. لان شنو تيدير تما؟ يتسد لوسيون ودار لا كوليزيون اونتر لي دو مارج كونتينونتال. اي ابخي غنرجع نتكلم على المو. غتركزوا مزيان خلاص غنحاول نديرها سامبليفي هنا. فاش كيعطوكم لا كوب جيولوجيك ولا لا كارت جيولوجيك كيرسموا لكم هذيك لا شين دومونتال. فاش غيرسموا لا شين دومونتال حداها تيعطوك واحد المقياس ديال البروفوندور. هنا راه نورمالمون ملي كنجي المو هنا هو حيت المو هو شنو هو المو؟ ديسكونتينيتي ديال المو هو اللي كيفصل ما بين لا كروت مع المونطور. نورمالمون تيكون في واحد ناقص 50 كيلومتر موان 50 كيلومتر، ولكن كنشوفوا او نيفو في هذيك لا زون اللي فيها لا شين دومونتال تزادت لا بروفوندور ديالو كتوصل بريسك حتى لموان 80 كيلومتر ناقص 80 كيلومتر. هذيك لوغمونطاسيون ديال المو تيموان كرا دارت واحد لا شين دو كوليزيون، واحد شين دومونتال دو تيب دو كوليزيون لان البروفوندور ديالها تزاد. بويسك تزاد البروفوندور راه تزاد حتى لا هوتور. الوغ l'augmentation de la profondeur des moraux ou bien de la discontinuité ديال المو. هاد لي كاركتيرستيك هادو لا بليبار هنا عندكم واحد الخلاصه ديال لا بليبار ديال لي كاركتيرستيك اللي غتلقاو في لي زون دو كوليزيون qui témoignent بطبيعه بان راه précédé par la subduction ou bien précédé par la subduction puis l'obduction puis la collision. هذه راه كتوصل حتى لنقطه ونص حتى جوج نقاط في الامتحان الوطني. هاد لي كاركتيرستيك بالترتيب ديالهم الى اخره. Alors, je fais les étapes de formation des chaînes de collision. هاد لي زيتاب اللي غنعطيكم ماشي بالضروره غيكونوا ديال الهيمالايا. اون جينيرال غنطبقوهم على كاع لي شين دو كوليزيون اللي كاين، حيت هادو سو سون لي زيتاب كومين اونتر تو لي شين او بيان ديال لا فورماسيون ديال تو لي شين دو كوليزيون quel que soit le type ديالها، soit qu'elle sera précédée ou bien qu'elle soit précédée par la subduction et l'obduction ou bien tout simplement par la subduction. L'étape الاولى كما سبق لينا شفنا في l'obduction راه ديما خصني ضروري يكون غابروشمون اونتر دو بلاك. اذا اول ايتاب غنتكلم على غابروشمون اونتر لا بلاك. انا هنا ما كنبغيش نذكر دونك ما غاديش نذكر السمايه ديالهم، غنقول لا بلاك اكس اي لا بلاك ايكغيك. هذيك اكس و ايكغيك ديما غتبدلوهم بناء على اكس و ايكغيك غتبدلوهم بناء على داكشي اللي كيتعطاكم في لاكوب جيولوجيك اللي غتعطاو في ليكزارسيس، ولكن هاد الرابروشمون ديالهم دار سويت او كونترانت tectonique compressive. Alors, هذه les contraintes tectoniques compressives هي اصلا السبب في تشكل كاع ديال لي شين دوموندال سواء كان ديال لا سبديكسيون لا لوبديكسيون لا كوليزيون. ليتاب الثانيه دونك ابخي هذا لو رابروشمون هذا شنو غدار؟ غدار لا سبديكسيون. الوغ شنو غيكون لونفويسمون. Enfouissement de la lithosphère océanique. Donc l'enfouissement de la lithosphère océanique moins dense, pardon, plus dense, sur la lithosphère continentale moins dense.
غتبع معايا مزيان ورد البال وتصنت الهضره اللي تنقول راه دابا انا تنكتب وانت كتجمع في 0.25 عارفين الوطني كيفاش داير شاك ايطاب 0.25 باش كتحسب دونك l'enfouissement de la lithosphère océanique plus dense ou la lithosphère continentale moins dense. Alors انتبهوا هنا غتجي واحد ليطاب اخرى وهنا الفرق ما بين ليزيكزيرسيس حيت يقدروا في ليكزيرسيس واخا هما عاطين كاين شي دو كوليزيون ولكن لوبجيكتيف ديالهم هو انهم يدرسوا لا سيبديكسيون بان اصلا لا سيبديكسيون باش انا ندير الدراسه ديالها تنمشيو نقلبوا على واحد شين دو اللي دار فيها لا سيبديكسيون شحال هادي شكون هي لا شين اللي دار فيها لا سيبديكسيون قديمه هي لا شين دو كوليزيون الوغ هنا راه ممكن في هاد ليطاب انا غنبدل الماركور دابا باش تعرفوا بان هاد ليطاب راه تقدر تدخل تقدر ما تدخلش هنا لا سيبديكسيون ولكن شنو تيوقع في لا سيبديكسيون الوغ هنا غنتكلموا على au cours de l'enfouissement شنو تيوقع au cours de l'enfouissement تدار واحد l'augmentation forte augmentation de la pression avec faible augmentation de la température هنا تيبدا الميتامورفيزم ديناميك ديال لي روش de la croûte océanique donc au cours de l'enfouissement de la lithosphère océanique on constate une forte augmentation de la pression est faible كاينه اوغمونطاسيون ديال لا تمبيراتور ماشي ما كايناش ولكن كنتكلم على دي زانومالي تيرميك دونك كاين دي زانومالي تيرميك نيجاتيف دونك كاينه واحد كتطلع ولكن واحد الوتيره اللي هي ضعيفه بارابور على نورمال دونك اون فورت اوغمونطاسيون دو لا بريسيون اي فيبل اوغمونطاسيون دو لا تمبيراتور انسي دو سويت هذه هضره اخرى دونك هادشي شفناه في لا سيبديكسيون كتولي تكمل هنا في لي زيتاب ديال لا سيبديكسيون اما غيكونوا طلبوا منك كيفاش كيتكونوا لي روش au niveau de la zone de sélection, granularité ou andésite, il m'a répondu à tout le qui veut que le magma andésitique, كتبدا هنا وكتكمل في هذا اللي بكحل. En cas كان l'objectif ديالهم l'exercice هما les étapes ديال la collision غادي نسهل فين قلنا enfouissement de la lithosphère océanique plus dense sur la lithosphère continentale moins dense. شنو غيتبع من بعد؟ هذا l'enfouissement غيتسبب لنا في la fermeture ديال واحد l'océan. Donc هنا غتجي la fermeture d'un océan. ايوا لا فورميتور ديال لوسيون راه ما غاديش يجيو يتسد دقه وحده ضروري كتبقى فيه واحد المورسو ديال لا ليتوسفير اوسيانيك اللي هو كنسموه لو فيوليت اشنو غيوقع على هذاك المورسو ديال لو فيوليت هو اللي غيدير لا فورمو ابخي غيطلع على لا سيرفاس دونك فورميتور دان اوسيان elle me reste donc qu'un morceau de l'ophiolite qui affleure après. Affleure, et maintenant il يستصدع كيظهر في السطح. هاد لا فراز هادي كتهنا من القضيه ديال لا بريزونس ديال الفيوليت واش كيدل على لوبديكسيون ولا كيدل على لا فيرموتور ديال لوسيون انت هنا دخل هاد لا فراز ليسونسيال هو ان تبين بان راه كاين فيرموتور ديال واحد لوسيون بقات منه واحد المورسو ديال الفيوليت هذاك الفيوليت ابخي لا كوليزيون فاش داروا لي شوفوجمون راه كيطلع غير لا سيرفاس دونك اون بارل دو لا فلور مونديال الوغ ملي تسد لوسيون شنو غيوقع؟ غتوقع لا كوليزيون ولكن شنو السبب؟ c'est toujours la poursuite des contraintes tectoniques. Donc, la poursuite, c'est la poursuite des contraintes tectoniques compressives donc la poursuite des contraintes tectoniques compressives, je l'aurais dit.
entraîne la collision entre les dommages. Entraîne la collision entre les dommages continentaux. Alors, la collision entre les dommages continentaux, بطبيعة الحال ومع كذلك toujours la poursuite des contraintes tectoniques, شنو غيبانو؟ غيبانو لنا des déformations tectoniques telles que les plaies, les failles inverses et les chevauchements, ce qui affleure les roches ou هادشي هو اللي كيتسبب لنا ou bien ce qui entraîne la formation des chaînes de montagne de وكتبقى الاسم ديالها ça dépend على شنو عطاوكم في l'exercice. Donc la poursuite des contraintes tectoniques compressives entraîne la collision entre les dommages continentaux et l'apparition des plis, failles inverses et surtout les chevauchements. Alors, les chevauchements, et surtout les chevauchements qui entraînent la formation de chaîne montante, la formation de, ou qu'est-ce que la chaîne de Zagros, ou bien la chaîne des Alpes, etc. خلاص هادو هما لي زيتاب خصنا غير نعرفو نتعاملو معاهم كما قلت لكم نتعاملو معاهم بذكاء. هنا راه كتطرح كذلك من نقطة حتى لنقطة ونص في الامتحان الوطني، وهذه اللي درت هنا اللي درت بالكحل هذه إلا كانت هي إن شين دو كوليزيون ولكن جاوبت انا هنا وديفياو لأن تيمشيو باش يتكلموا لكم راه بارفوا كيتكلموا لكم حتى على لي روش ميتامورفيك في لا زون دو سبديكسيون اللي تكلمنا عليهم اللي هما الشيست بلو اي ايكلوجيت. ولكن ما نساوش حنا دابا سالينا الشابيتر الاولى ديال لا جيولوجي درنا شين دو سبديكسيون دوبديكسيون اي شين دو كوليزيون. الوغ لا سيونس اللي جايه من بعد ان شاء الله غادي تكون خاصه بالميتامورفيزم تحول لي روش ميتامورفيك surtout les roches métamorphiques qu'on trouve dans les zones de subduction et les roches métamorphiques qu'on trouve dans les zones de collision. غير كما قلت لكم دائما ما تنساوش بان قبل ما تفرج في هاد السيونس هذه تفرج في السيونس اللي قبل منها باش يبقى عندك داك لونشيمون ديال لي زيدي اللي ديجا حنا طرقنا لهم هكذا غتسهل عليك القضيه. ولا هاد التلخيص اللي كنديرها سير خذوا وطبقوا على الامتحانات الوطنيه تطبقوا بشكل مباشر على الامتحانات الوطنيه خلاص كتجاوب على لي زيكزيرسيس. الله يوفق.